مستحيل يقدر يطلع. انتو برأيكم بيقدر يطلع من هي الفتحة الصغيرة؟ انتو مع ولا ضد هذا النحف؟ انه كيف ممكن واحد يعملها؟ مرحبا يا حلوين، هيا رجعت لكم بفيديو جديد. مرة سألت سؤال على اليوتيوب عن أكثر قوة خارقة بتتمنوا امتلاكها، واجتني الإجابة كالتالي: بما إنه قراءة الأفكار رح تسبب لي صداع، فرح اختار الاختفاء. قبل الامتحان بيوم بختفي وباخذ ورقة وبحلها وبجيبها تاني يوم وبدل الورق. Oh wow، يعني شو بدي اقول لكم، هي الخطة إبليس نفسه ما فكر يعملها. برافو عليك يا ماهر، يعني أنت ماهر اسم على مسمى. وعلى سيرة القوى الخارقة والمهارات، اليوم رح تشوفوا مجموعة من المهارات اللي بيمتلكها عدد محدود من الناس بالعالم. بس أهم شيء ما تقولوا wow، اللي بيقول wow حيخسر. والله طلع في عنا سندباد حقيقي. الموضوع مو مزحة يعني، بس انه شلون عم بيطير هيك بالسجادة تبعيته؟ ما عم بيلامس المي يا دوب، مستحيل، اكيد في شيء. هلا okay، هلا هو عم يمشي على الارض، انا متاكده انه عم يمشي على عجل، يعني استحاله، لانه شو اسمه تطير. شو يعني؟ مسكت لكم الموبايل بعواد السوشي. لك يا جماعه انا بكون حامله الموبايل بيوقع على الارض، بيوقع على راسي، يعني هي انا ماسكته بايدي. شو هالامرأة الخطيرة هي؟ كمان بالموبايل؟ هي شو قصتها مع ال iPhone؟ الموبايل دخل بالشاحن. انا متاكده انه السر بالموبايل، صدقوني هو هذا الموبايل مسحور. ما وقعوا لك المشروب ما نزل، ما ولا قطره منه نزلت. او احلى شيء الثقه هيك بتعطيكم هيك النظره انه طيب شو بده يعمل هذا؟ اها، بس على فكره انت كان فيك تفرجينا التوازن تبعك من غير ما تشلح البلوزه، صح؟ اوه، انا اعتقد انه هي عاديه، انه لا مش عاديه صراحه، لا عنده اياها 90 درجه. هو هي الخدعه البصريه كلها عباره عن رسمه هي راسمتها على وجهها. الشاطر اللي بيحزر الارقام الحقيقيه للعين والانف والتم الحقيقيين، اكتبوا لي الارقام بالكومنتات. الله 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 الله، وحدي الله يا حبيبتي، وحدي. مين مزعلك انت؟ مين؟ يا لطيف يا لطيف، هي الله يستر منا بس، الله يجيرنا من عصبيتها. هدي يا baby هدي، معلش اشرب فانتا بيبسي معلش. الله، ست بيت والله، ست سقفة سقفة يا هيك ستات البيوت يا بلا. ايش بدها تساوي؟ بدها تكسرها للكاسة تشرب فيها، شو بدها تساوي؟ Oh my God، عالنطة، لم يا دوب لمست المي يا حبيبتي، مو بالباص، مو هذا قطار. بعد لها. هلا مشان الله اقعدي بقى، مشان الله فضحتينا، بس اقعدي. كأنه هذا عم يعمل تمارين ضغط بالعودة، انه ايد على الارض وايد الثانية ماسكة العودة. هي مو عودة. Wow، يعني هو بس هو basically عم يعمل تمارين الضغط على ايد وحدة. لا يا اخي، هي physically impossible. شلون؟ شلون هذا اللي هون ما بيتحرك؟ Okay، عندنا رجل اخر قاعد عم بيطير. بعتقد انه في عصايات داخله بالكم تبعه، انا هيك توقعي. انتو شو التوقع تبعكم؟ انه كيف ممكن واحد يعملها؟ بعتقد انه في عصايات داخلين بالكم عم يسند عليهم، هذا رأيي. ليكوا يا جماعة please ما تفهموني صح، هلا هو الدخان مضر بجميع الحالات الا في حالة واحدة، اذا كان اللي عم يدخن مبدع بهذا الشكل، غير هيك no no، ممنوع التدخين. برافو عليه. نزلت هيك هيك فجأة، نزلت على الأرض وانبطحت. Wow. ليكو احنا عنا قلوب، عنا فرص لكلمة wow، لانه عندي 3 فرص واوات. هلا راحت مني واواية واحدة، باقي واوايتين. حلو، دهن على جسمه. اختفى اختفى يا جماعة الخير. وينه ماهر؟ بده يختفي. هي جبنا لك الطريقة. توازن 1000 عنده، اسم الله. صعبة والله صعبة. ايه ايه، لا بحياتك حليف، يعني انت مغلب حالك ومحرك الشاحنة ومضيع بترول ما بعرف اعتبرها هي مهارة ولا ضياعة وقت. ايش عم تعمل؟ عم تلعب video game بنفس الوقت، عم تلعب رياضة وبتعمل video game. انا بس افهم يعني، هلا انا العصفورة قالت لي انه في معدة وامعاء بهذا المكان، الا اذا انا بتوصلني معلومات غلط. شو عملتي بمعدتك؟ امعائك شفطيهم؟ وينهم بالضبط؟ يعني رفعتيهم لفوق؟ شو سويتي فيهم بالضبط؟ okay، هذا الزلمه بده يقص شعراته. طيب بس ليش؟ ماشي، شو بدي اعمل بالشعر؟ عم يرسم بالشعر. شلون مجمع كمية الشعر هاي؟ مستحيل تكون من شعره بس هو لوحده. فين ديزل. يعني انا ما عم بفهم انه بيروح لعند صاحبه بيقول له تعال احلق لك بلاش، كله free، بس اعطيني شعرك. The Rock. يعني انه كل هالشعر اللي انت استخدمته وبس الغرة اللي راحت. انا فكرت انه حلق شعورة المدينة كلها لحتى طلعت هالرسمة، بس افهم من وين جاب كمية الشعر هاي. اوه السرعة! ليش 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 عم تركض؟ مين وراك؟ شكله بده يلحق على الغدا، خايف يضيع عليه الغدا. احلى شيء نظرة هذا الشاب، هو في ايه؟ ما تهدي يا عم، قدك نيلة بشكلك. ليش كل هالالوان هاي؟ ليش؟ يعني عندها فائض الوان، شكله بدها تخلص منه. يعني هي بعد ما خربت الدنيا اجت دهنت لكم اياه بالبنفسجي. طب من الاول دهني بالبنفسجي. هو للحقيقه الاشي الوحيد اللي بيغفر لها الكارثه اللي هي سوتها هو النتيجه. النتيجه رائعه، النتيجه wow. مع او ضد هالنحف يا بنات؟ انتو مع ولا ضد هذا النحف؟ هي مش باختيارها الشخصي انها تكون نحيفه، ما بعتقد انه هي ممكن انها تسمن بحياتها. اوه اوه، انا ما عم بلحق له. هلا هو صح انا ما بعرف شو هاد، بس انه حلو حلو. عم بتطالع السيارة تقولوا كأنها قاعدة عم تلعب بال games. اوه يا جماعة، أنا بكون عم بسوق السيارة وبخبط يمين وشمال وأنا ماشية بشارع عريض، مستحيل يقدر يطلع. انتو برأيكم بيقدر يطلع من هي الفتحة الصغيرة؟ ما كيف؟ هاد معناته بيقدر يهرب من السجن. عارفوا ال movie اللي اسمه Prison Break؟ ايوه هذا هو Prison Break. هاي بنت عم بتحط كحلة. لا لا، هي رسمة يا جماعة، هي رسمة واقعية أكثر من الواقع نفسه. عم يتزحلق على الرصيف. على الفيضان قاعد عم يتزحلق هذا، والله مكيف. اصنع سعادتك بنفسك. هي رسمة على وشها كمان بالمقلوب. والله شي فاخر هي الرسمة. شلون هيك؟ لا رجليها ما عم يتحركوا على فكرة، بس بعتقد انه هي الشغلة مونتاج. هلا مو كأنه هي نفس البنت اللي كانت بالباص؟ ليكو الزلمة، الزلمة اللي جنبه مصدوم. طيب حبايبي، احكي لكم طريقة تستثمروا فيها فلوسكم. في عندنا هون منصة بينومو بتعتمد على توقعات الاسهم، السهم ممكن يطلع وممكن ينزل، وانت ممكن تربح وممكن تخسر، بس اذا انت حطيت توقع والتوقع تبعك طلع صحيح حتربح. اذا انا توقعت هلا السهم رح يطلع وطلع بربح، واذا توقعت انه السهم رح ينزل ونزل كمان بربح. هذا البرنامج فيك تستخدمه على ال Android او على ال iPhone، فيك تنزله من Google Play او من App Store. اما اذا نزلت البرنامج من الرابط الموجود بصندوق الوصف رح تحصل على 1000 دولار بحسابك التجريبي بدل ما انك تجرب من فلوسك. هلا هون انا رح احط 200 دولار، السهم رح يطلع وراح افتح الصفقة لمدة دقيقة واحدة. خلينا نشوف النتيجة. صار معنا 366 دولار، يعني انا بدقيقة واحدة استثمرت فلوسي. وراح اترك لكم كود بصندوق الوصف حتى تستخدموه لما بتودعوا فلوسكم الحقيقية. فاذا انا حطيت 10 دولار بيصيروا 20، واذا حطيت 20 بيصيروا 40، واذا حطيت 1000 بيصيروا 2000. ديروا بالكم ما تعتمدوا على الحظ وتدرسوا الموضوع بالاول، وكثير مهم انكم تجربوا البرنامج قبل ما تحطوا فلوسكم فيه. فيكم تجربوها من ال1000 دولار رح تحصلوا عليها بالحساب التجريبي اذا نزلتوا البرنامج من ال link الموجود بصندوق الوصف. وهيك حبايبي بكون وصلنا لنهاية الفيديو. خبروني بالتعليقات شو اكثر مهارة انتم حبيتوها او حابين انها تكون موجودة عندكم. بالنسبة لي اي مهارة مرتبطة بالقوة البدنية بتعجبني. تذكروا اني انا بحبكم كثير كثير كثير. تابعوني بالفيديوهات الجاي. bye bye يا حلوين.